Hello guys، اليوم غادي نديرو واحد الاكلة اللي مغربية اللي هي زعلوك بالدنجال والقرعه. So let's go. بالنسبة للمقادير، كنديرو الباذنجان، مطيشه، القرعه، البصله وفلفله حمراء والثومه. بالنسبة للطريقة ديال التحضير، كنقطعوا جميع هاد الخضر في الطاجين وكنضيفوا القزبر. وبالنسبة للعطريه، كنديروا شوية ديال القزبر يابس وشوية ديال التحميره، شوية ديال السودانية والملحه والكمون، وفي الاخير كنضيفوا زيت المائدة وكنضيفوا نص كاس ديال الماء في الطاجين. من بعد ما كنجمعوا هاد المكونات كاملة، كنغطيو الطاجين وكنديروه فوق البوطه، كنخليوه حتى كيغلى. من بعد كنقصوا عليه البوطه وكنخليوه يطيب. من بعد كتكون طابت الزعلوكه ديالنا، وبصحه بالراحه. وما تنساوش ديروا subscribe و like للقناة.